الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الإنسان أنه يأكل مخلل الخيار علامة على الهموم في الحياة، والله أعلم. رؤية أكل مخلل الخيار علامة على المصائب والمشاكل في حياة الإنسان. رفض أكل مخلل الخيار يدل على النجاة من ضرر وأذى، والله أعلم. أكل مخلل الخيار المالح يدل على أكل أموال اليتامى وسلب حقوق الآخرين، والله أعلم. أكل مخلل الخيار الحامض تدل على الإصابة بالأمراض، والله أعلم. صنع مخلل الخيار في المنام يدل على دخول الرأي بالأعمال المشبوهة. كبس مخلل الخيار علامة على إدخار وجمع المال الحرام والامتناع عن الزكاة، والله أعلم. شراء مخلل الخيار تدل على الوقوع في محن ومتاعب في الحياة. من رأى أنه يقوم بتقطيع مخلل الخيار فهذا دليل على حدوث مشاكل ونشوب خلافات في الحياة. الخيار دليل على هم يصيب الرأي من ولده أو من امرأة في حياته. الخيار الأخضر يدل على المنفعة والرزق الطيب. الخيار الأصفر يدل على التعرض للحسد والمشاكل في الحياة. من رأى أنه يأكل الخيار في المنام فإنه يدخل في ضيق وهم. الخيار يدل على معالجة المشاكل وإيجاد الحلول المناسبة إن أكله الإنسان بالقشر. رؤية تقطيع الخيار في المنام علامة على الحصول على مال قليل من إرث كبير، والله أعلم. شراء الخيار دليل على كسب المال بطريقة مشروعة. بيع الخيار في المنام دليل على زوال الهموم وتفريج الكرب. الخيار والطماطم تدل على الأعمال التي تطلب الاجتهاد في الحياة. رؤية الخيار والبندور علامة على الرزق صعب المنال، يعني صعب الواحد يحصل عليه. من رأى أنه يحمل أكياس من الخيار والطماطم فهذا دليل على كبر المسؤوليات المسندة إليه، والله أعلم. قطف الخيار والطماطم يدل على الحصول على السعادة والحب بعد طول انتظار، والله أعلم. تقطيع الخيار والطماطم دليل على تنظيم أمور الرأي وترتيب مسؤوليته. تحضير سلطة الخيار في المنام يدل على خلط الرأي بين أعمال الشر والخير. شراء الخيار والطماطم الفاسدة علامة على فشل الرأي في القيام بأعماله. رؤية الخيار للعزباء في غير أوانه دليل على حزنها وتعاستها في الحياة. الخيار الطازج للعزباء يدل على البشائر والخيرات في حياتها، والله أعلم. شراء الخيار الأخضر للبنت العزباء علامة على زواجها القريب من شخص طيب وكريم. أكل الخيار للعزباء يدل على عملها الشاق. إعطاء الخيار للحبيب للفتاة العزباء يدل على تحملها أعباء كبيرة لإتمام زواجها. زراعة الخيار للفتاة العزباء دليل على حصولها على عمل جديد تنال منه الخير الكثير. رؤية قطف الخيار الأخضر للعزباء علامة على تحقيق النجاحات الكبيرة في حياتها. مخلل الخيار للعزباء تدل على ظهور العراقيل والأمور الصعبة في حياتها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أما إنه ليس في النوم تفريط، إنما التفريط على من لم يصل الصلاة حتى يجيء وقت الصلاة الأخرى، فمن فعل ذلك فليصليها حين ينتبه لها. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. يعني الواحد لو نام عن أي صلاة، مش متعمد النوم غلب ونام، إما يستيقظ فاتوا صلاة 2 يصليهم، والله أعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يرجع في صدقته كمثل الكلب يقيء ثم يعود في قيئه فيأكله. صحيح الإمام مسلم.